السلام متتبعاتي وصباح الخير عليكم. كراكم كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير، وان الفيديو ديال اليوم يلقاكم البنات في احسن الاحوال. المهم البنات كيف ما عودتكم روتينات، كل مرة كنحاول نعطيكم روتينات جديدة، نعطيكم فيها شوية ديال الطاقة ايجابية، نحمسكم فيها. وكيف العادة اليوم كنتلاقاو في mini vlog البنات ديال الروتين اليوم وشنو درت فيه. Donc du coup البنات راه انا اليوم قررت نخرج نفطر على برا. راكم عارفين هاد القضية كنديرها مرة مرة، كنخرج مع وليداتي كل واحد بوحديتو à part. Donc مرة كنخرج عمر بوحدو، مرة كنخرج فؤاد بوحدو، واليوم البنات فالدور ديال ليليا. Alors البنات on a décidé de faire de la marche à pied ونمشيو على رجلينا لانه بول ماشي بعيد على الدار. Donc اليوم ما غنهزوش الطوموبيل، منها شوية ديال الحركة، منها شوية ديال الرياضة، نتمشاو نبدلو الجو فيها، كنهضروا وكندوزو اوقات ممتعة، ومنها البنات ندوزو فطور ensemble. Donc voilà البنات كيف ما قلت لكم اليوم النوبة ديال ليليا في الخرجه بوحديتها. بطبيعة الحال راكم عارفين بانه كنخرجوا دائما en famille، كنخرجوهم دائما، كنديروا des activités ensemble، mais c'est très très important انه مرة مرة كنعطيو وقت لواحد فيهم هكذا باش الا بغينا نهضروا في شي خصوصيات ولا اي حاجة اللي تكون ما تتعنيش الاخرين، فكيكون un moment aussi ديال كيف ما قلت لكم ديال tête-à-tête. واليوم c'est un tête-à-tête مع ليليا. Donc البنات هنايا راه وصلنا chez بول et puis voilà ال menu غنحاولوا ناخذوا فطور. ليليا صراحة ماشي من عادتها كتفطر شي حاجة كثيرة، elle aime grignoter les petites choses، donc ما كتجلسش تاكل un فطور copieux. انا البنات غادي ناخذ بطبيعة الحال كيف العادة القهوة ديالي اللي ما كتخطانيش، وضروري من un فطور يكون copieux واللي يكون فيه ضروري البيض، البروتين ديالي. Donc انا ضروري البيض ما خصوش يخطاني في الفطور. اغلب الاوقات كندير من بعد القهوة ديالي الصباحية كنحاول ندير البيض. Donc du coup هنايا البنات je vais commander des œufs Bénédicte qui sont très très bien chez Paul. Elles sont super bien faites. أنا je les adore. En tout cas, une fois de temps en temps فاش كنخرج بحال هكذا البنات راه تناخد des œufs Bénédicte chez eux pour الفطور. Donc voilà, j'ai commandé mon café comme prévu. Et Lilia, elle par contre, elle a pris un soda الفطور و elle a pris كذلك هاد la tarte aux pommes sucrée. Elle est super bien faite également celle-ci pour un dessert. Elle est magnifique. Mais après aussi, il y en a qui aiment manger très sucré في الفطور. Voilà. Donc بالنسبة لينا فهذا هو الفطور البنات اليوم. Donc انا بارطاجيتو معكم، وكيف ما قلت لكم راه ça reste l'occasion اننا تنجلسو، اننا تندويو بزاف ديال الحوايج. كتعاود ليا شنو دارت، par exemple si كانت دوزات شي نهار مثلا ولا دارت une activité on n'a pas eu le temps انها تقول لك شنو دارت في l'activité ديالها en détail، ف ça reste un moment de rencontre اللي كنهضروا فيه. Donc البنات هنايا on a décidé plus tard اننا نديرو ليها des cours de boxe parce qu'elle s'intéresse un petit peu et puis voilà, on a parlé de tout ça et je pense bien qu'on va finir par lui prendre un coach sportif qui va l'encadrer par rapport à la boxe. Plus tard البنات je vais partager bien sûr avec vous في القناة ديالهم l'activité si jamais elle commence à le faire. Donc voilà. الفطور ديالنا البنات وصل copieux comme d'habitude. هنايا عندي البنات زيت العود، عندي bien sûr le beurre، عندي la confiture Bonne Maman et du très très bon miel. صراحة اليوم j'ai très bien mangé puisque je sais que après الفطور غادي عاوتاني نتمشى على رجليا تقريبا واحد 2 كيلومتر نمشي و 2 كيلومتر نجي باش نوصل للدار à pied et ensuite. Ensuite je vais faire البنات une séance de sport كيف العاده، donc du coup parce que je l'ai pas faite le matin. انا مولفه كنديرها قبل الفطور، يعني قبل midi، mais j'ai pas eu le temps اليوم، donc غادي نديرها البنات مورا الفطور من بعد ما نرتاح واحد نص ساعه، غادي ندير ma séance de sport. Et voilà، donc هادشي علاش البنات بغيت ناخذ فطور اللي يكون vraiment فطور copieux. Après البنات، بطبيعة الحال راكم عارفين كيف العادة ديالي، راه اليوم البنات samedi، donc j'ai prévu كيف العادة بالنسبة ل samedi الخرجة البنات، وانتم عارفيني بان هذيك الخرجة ما كتخطانيش، ال pique-nique ديال اليوم ما كيخطانيش. Donc مور الفطور البنات غادي نرجع للدار كيف ما قلت لكم، غادي ندير sport ديالي، وغادي ن partager معكم كذلك في هذا الفيديو البنات الخرجه ديال اليوم، ال pique-nique ديال اليوم اللي غادي نديرو كيف العاده، غادي ن partager ه معكم. Donc voilà، كن partager معكم البنات اوقات ممتعه. ليليا هنايا راها elle adore هاد les tartes aux pommes، وكتقول لي elles sont très bonnes. Donc voilà، je vous partage également son avis، elles sont très bonnes effectivement هاد les tartes aux pommes de chez Paul. Et puis de toutes les façons، on ne peut pas dire le contraire، pratiquement tout ce qu'ils font est très bien fait en général. Donc voilà البنات، هنايا صراحة انا شربت القهوة ديالي parce que je lui ai dit de me donner mon café هو الاول. ما يمكنش ليا، ما كنبغيش انا نخلط البنات القهوة مع الماكله. كنوجد ma tasse de café en général كنحطها، mais le plus souvent كنبدا نشرب القهوة ديالي et ensuite quand je termine pratiquement ma tasse عاد كنبدا ناكل البنات le repas ديالي. Donc كيف ما كتشوفوا معايا، une très très belle assiette، super joliment décorée. انا je l'adore هاد l'assiette، et كيف ما قلت لكم، le plus souvent ça reste mon petit déjeuner chez eux، c'est mon préféré. كاين بزاف ديال les propositions ديال الفطور chez Paul، les prix également sont accessibles pour tout le monde، mais انا كيبقى هاد les œufs bénédicts mes préférés البنات بالنسبة للفطور. والبنات كيف ما كتشوفوا معايا هنا، mon assiette terminée، donc ما خليت فيها حتى شي حاجة puisque effectivement j'adore les œufs au petit déjeuner. هنا البنات راه حنايا صافي مشيت للدار، درت داكشي اللي كان خصني نديرو، je me suis entraînée، ساليت la journée ديالي، et puis الخرجه ديال السبت كيف العادة البنات، pique-nique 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 في الغابة ديال واد مرزق اللي ما بعيداش bien sûr عليا. Voilà، une fois de temps en temps كنخرجهم هنايا، souvent souvent souvent، très souvent un samedi sur deux. Donc اليوم البنات راه انا دزت للسوبر ماركت، وكيف العادة الحويجات habituelles اللي كناخذ راكم عارفينها، راه كن partager ها معكم دائما. Voilà، ما كنبرزتش راسي. فخديت البنات الكفتة كيلو، خديت البنات ال saucisses كيلو. هادو راكم عارفيني le plus souvent كيعاودوا يرجعوا، لانه فاش كيكون يعني الواحد باقي فيه الجوع راه كنشويهم، كنخليهم en option vraiment à la fin. فاش كان يكونوا مثلا باقي فيهم الجوع رانا كنشويهم، ما كانش فيهم الجوع صافي كلاو داكشي اللي جايبه وما بغاوش نديروهم راه ما كنديروهمش. Donc voilà البنات، j'ai pris الماء الهواي، le jus مراكش، des mouchoirs البنات، la baguette كيف العادة من la boulangerie، وخديت البنات كذلك du chocolat parce qu'on va jouer à un jeu et ديال les billes، واللي غادي يغلب هو اللي غياخد une barre à chaque fois غادي يغلب. وهنايا البنات راكم كتشوفوا معايا كيف العاده، يعني j'adore هاد le tajine fait au feu du bois. Donc c'est ce que je fais très souvent، régulièrement le même. C'est un tagine poulet pommes de terre بالزيتون بشوية ديال الحامض. هذا c'est vraiment la spécialité ديال ايفات، هي اللي يعني une fois كنوصلو كنخليوها هي كتبدا اول حاجة كتشعل الفاخر، كنجيبو معنا شوية وكنكملو ب le feu de bois، كتوجد لنا هي الطاجين en même temps. Donc البنات انا صح صراحة اليوم je suis crevée، je peux dire que je suis crevée. Les entraînements ديال اليوم عياوني بزاف في هذه الخرجه، غادي نرتاح فيها. راه حطيت une natte في الارض وغادي نعس واحد شويه، يعني ماشي نعس mais bon je vais m'allonger، غادي نريح ديال بصح، وغادي نخليهم هما البنات يتقاتلوا مع le charbon يديروا الطاجين. انا ما غادي نهز ما غادي نحط اليوم، vraiment je vais pas les aider. Voilà، فقط كنصور لكم لقطات و من بعد غادي ن partager معكم الفيديو هذا. وراه غتلاحظوا ان الفيديو كذلك ما غاديش نكمل اليوم، راني درت les brochettes، شويت هاد الكفتة وشويت هادشي، mais j'ai pas pu vous filmer ça parce que ça fait j'avais la flemme، j'étais allée me m'allonger، je pouvais pas continuer à filmer. بارك عليا هادشي اللي صورت لكم. غادي ن partager معكم البنات فيه الطاجين كيف ما قلت لكم، الوليدات كينقزوا كيلعبوا كيدوزوا اوقات ممتعه. و encore une fois كيف ما قلت لكم رانا ما بقيتش كنسى وانني نخرجهم ب les t-shirts الدراري، لانه كتكون فعلا شنيوله البنات، فوليت كنلبسهم دائما des sweats ولا des pulls à manches longues باش يتفاداو انهم ما تاكلهمش شنيوله. Donc voilà البنات كيف ما قلت لكم راهم هنايا تيدوزو وقيت زوين. انا je suis allée vraiment m'allonger، je suis fatiguée. ايفات الطاجين ديالها pratiquement وجد، يعني ما بقاش ليه بزاف ويكون prêt. الدراري راهم كيلعبوا un petit jeu de billes. هاد le jeu هذا البنات كيف ما قلت لكم، bien sûr اللي غادي يربح فيه غادي ياخذ une barre de chocolat. Donc du coup on a pris des Kinder، on a pris des tablettes chocolat Milka également. وانا بطبيعة الحال ما لعبه ما حتى شي حاجه، mais je leur taxe leur chocolat البنات. Donc je vais prendre ma part parce que je sais très bien qu'ils vont rien me laisser par la suite. Voilà, donc c'est un jeu qui va les motiver. Voilà, c'est le but انه on va les motiver انهم يلعبوا و c'est tout. C'est juste une idée، une astuce كن partager ها معكم، ما ربما تقدر تنفعكم وتقدروا حتى نتوما ديروها. Donc du coup البنات انا j'y vais pour me reposer un petit peu. هنايا راه الطاجين ديالنا تقريبا وجد. كيف ما كتشوفوا معايا البنات راه عندنا البنات المجمر، وعندنا كذلك un fourneau اللي درناه غير بالحجيرات تما كاينات يعني فاش كنوصلوا تما الغابة كنلقاو le plus souvent كاينين يا اما الناس اللي كانوا déjà استعملوا دوك الحجيرات وخلاوهم، يعني كتكون البلاصة ديالهم باينة وكنديروا فيها تما كاينه الطاجين. و après المجمر كنستعملوها البنات حنايا يا اما الاتاي اولا الشوا يا اما voilà l'inverse. المهم البنات هذا مكان الروتين ديال اليوم، ما نطولش عليكم فيه، انا partagé ت معكم فيه لقطات من النهار ديالي كيفاش دوزتو، من الحويجات اللي درت. Donc كيف ما قلت لكم بالنسبة لهاد الخريجه هذه الغابة ديال واد مرزق البنات، راكم ماشي obligé انكم ديو معكم مثلا المجمر ديالكم. راه très souvent كتلقاو انه كاينين بليصات بحال هادو اللي كنوريكم دابا اللي كتصاوب فيها ايفات le feu، اللي كيكونوا الناس déjà استعملوها، داروا un petit creux واستعملوها وكتكون باقا. ف ne vous embêtez pas انكم تقولوا ضروري خصكم ديو معكم المجمر. انا كنديه علاش؟ غير لانه بعض المرات كنكون تنوجد الطاجين في نفس الوقت، وفي نفس الوقت غادي ندير des brochettes ولا غادي ندير البنات، شوا. داكشي علاش كان يعني كنديه معايا، et puisque انا ما بعيداش اصلا على البلاصة، ف ça m'embête pas انني نجيب معايا هاد الحويجات هادي لانه اصلا ما بعيداش على البلاصة. Donc ça me prend pas beaucoup de temps باش انني ن déplaça اولا نخرج من الدار اولا نرجع للدار بالزربه. Voilà هذا ما كان البنات. غادي نخليهم هما يوجدوا الطويجين، راه قرب يوجد. غيوجدوا لنا كذلك برد ديال اتاي. صافي صراحة انا j'y vais m'allonger، عييت. كلشي ديالنا راه تقريبا وجد. و كيف العادة البنات غادي ن partager معكم الشكل النهائي ديال الطاجين ديالنا. وكنقول لكم ما تنسونيش من like la vidéo ديال اليوم. كذلك البنات كنعاود نذكركم ما تنسونيش من subscribe في القناة، راه انا كنقولها لكم. راه بزاف ديال الناس اللي كيتفرجوا في الفيديوهات ديالي واللي باقي ماشي abonné في القناه، فعندي بزاف ديال les non abonnés في القناة اللي كيتفرجوا في الفيديوهات ديالي، فكنقول لكم ما تبخلوش عليا ب abonner، like la vidéo، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو مقبل، في روتين جديد عما قريب. كتبوا لي في التعليقات البنات شنو رايكم في النهار ديالنا ديال اليوم، كيفاش دوزناه. et voilà البنات، كنقول لكم نتلاقاو فيديو مقبل مع روتين جديد. à très bientôt، ciao.